يعني شلون يبا؟ تبي تغصبوني عليه؟ ايه نغصبك، لأنك جاهل وما تعرفين مصلحتك. نواف أول مرة أشوف أبوي يحاكيني كذي. دلال لا تبكين، لا تبكين، حاكيني عدل، خلنا نفهم شو نسوي، لا تبكين. ما أدري شو أسوي نواف، ما أدري. أنا أقول ما أكون أخطبك. لا نواف تكفى الله يخليك، لا ما راح يرضون أهلي وأنا أعرفهم عدل، راح يسوون فيك مثل ناصر ويفنشونك. شنو يعني؟ يعني أنا بقاعد أطالعك كذي وخلاص تروحين من إيدي؟ أطمش عليك؟ ما أدري نواف، ما أدري. لازم اكو حل، لازم اكو حل، ما يصير كذي. منو؟ انت الباب حاكيك. ان شاء الله يبا. نواف انا اكلمك بعدين. ليش حاط التلفون عندك هالهزه؟ يبا كنت قاعد احكي عذاري وراح علي الوقت. وليش تبكي؟ يبا الله يخليك اسمعني، ما ابي اتزوج. ردينا على هالطاري. ليش ما تبي تتزوجين؟ قولي لي سبب واحد وانا هون. ماكو سبب يبا. سمعيني دلال، أنا الكلام اللي قلته خلاص ما بعيد وأزيد فيه. بتتزوجين جراح، رضيت ولا رضيتي عاد؟ أبوه عزيز علي وأنا ما بخسره. مو على حسابي يبا. ما تقولي ليش في الريال؟ ولد حمولة وأصل وفصل وعنده خير، خيرك يطير فيه من الفرحة. بس يبا أنا ما أبي، ما أبي. سمعيني عاد، عرب ربع، أهل الأسبوع الجاي جايين يشوفونك، فهمتي؟ لا يبا الله يخليك، الله يخليك لا تسوي فيني كذي. إي ما أدري شو مسوي فيك أنا. اللي سمعت يقول قاطك في الشارع ولا ذابحك، انت يا اهل ما تفتهمين مصلحتك، احنا نعرف مصلحتك. حسبي الله عليك من البنت. زارتنا البركة. طبعا هذه شيخه بنت اخوي، ولولوة بنت اخوي، وكنت بنفس الوقت. يما روحي شوفي دلال فيها تاخرت. ان شاء الله. السلام عليكم. سلمي على خالتك. قوة خالتي شلونك؟ خالتي ما تبين عصير؟ دلال دلالو ايش قاعد تسوين؟ واي ايش فيك شو بعد شو مسوي انا بعد؟ وين كت علي العصير؟ يلا ما يخالف ما يخالف حصل خير. دلالو قومي قومي واي ايش فيك؟ فيك معصبة بعد كاشخه بعد. اهدى بشرى. ابوك ماما يبيك فوق. لولوة اخذيها فوق. قومي يا هو. ما صبيت شاي حق الضيوف. راجنها ام السعف والليف. وانت وينك عنها؟ ليش ما شفتيها قبل لا تدش على الحريم؟ محسن وانا ايش علي؟ دشيت عليها الدار لقيتها زينها كاشخه ولابسه، بعد انا ما يصير كل شوي قايمة من عند الحريم، بس بنتك نزغه بدلت ثيابها وغسلت وجهها ونزلت، قلت لها يصير خير، ابوك بي ان شاء الله بعلمك شغل الله. اي وينها الحين؟ بدارها فوق قوم انفشها. لا ما اصعد لها، اي تنزل تحت وحاكيها قدامكم، جود انها تحس. لولو يبا. هلا عمي. روحي ناديها قولي لها ابوك يبيك تحت. عمي انا من الساعة ناديتها بس هي عيت. مو بكيفها، خل تنزل اصعد لها الحين ويرها من شعرها. دلال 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 بسم الله دلال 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 وي عمتي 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 اللي قاعد هذيك بقى عمتي دلال ما. ليش يا يمه؟ ليش تسوين بنفسك كذي؟ احنا نبيلك الصالح، نبيلك الزين، الله يهداك. يما انا عندي الموت هو اللي من اني اخذ واحد ما احبه. استغفر الله العظيم، استغفر ربك يا يمه وتعوذي من ابليس. انت قولي الحمد لله ان الله كتب لك عمر جديد، الله يهداك. بسك يا دلال، بسك من هالخرابيط اللي تشوفينها بالتلفزيون والافلام وتقرينها بهالكتب. ترى ما لها الا رأيها لو شيء يكون. يا ربي يا ربي استغفر الله. دلال يا ايمان، انت في بالك احد؟ لا. عيل ليش ما عندها يا يما؟ قولي لي ليش ما عندها؟ في شيء انا ما اعرفه. يما انا امك، علميني. انت بتاخذين جراح بتاخذينه. انتحرتي، متي، اكلت حبوب، بكيتي، ما لي شغل فيك. بتاخذينه بتاخذينه. فهمتي؟ بس يبا انا ما ابي. شوفي عاد، لا تخليني امد ايدي عليك. انا قلت كلمتي وكلمتي ما تنكسر. ادزك له حتى لو كنت جثة. يبا حرام عليك، انا بنتك. لانك بنتي واعرف مصلحتك تسوي فيك كذي. انت ما تقولي ليش ما تبينه؟ ناقص ايد ولا ريل؟ اصلا انت ما شفتيه. بس يبا انا ما احبه. تحبين غيره؟ لا. بس عيل، انا ابوك واعرف مصلحتك اكثر منك، والحكي هذا ما بعيدة، مفهوم؟ ثول. صبحك الله بالخير يبا. انت ليش طالع من دارك؟ احنا ايش قلنا؟ يبا انا امس طول الليل ما نمت قاعد افكر بكلامك، وعرفت ان حكيك صح وانك تبي مصلحتي. انا راضية اخذ جراح. صدق يبا؟ اي يبا صدق. دام انت تشوف هالشي زين لي انا بسوي. كفو كفو بنتي كفو.